ربنا لا تغفر قلوبنا بعد إذ هديتنا وقبلنا إلا ذكر أنت الوهاب ربنا حف لنا من أسواسنا وذكرنا وغرة عين واجعلنا للمستقيم إماما ربي لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الاخرين واجعل لي ورثه جنه النعيم واغفر لي مين انه كان من الضالين ولا تنسي

الله اكبر الله اكبر ولله الحمد